كي صبحتو، كي راكو دايرين، كي عشيتو، راكو غاية وليدات. اليوم ان شاء الله انا غادي ندير لكم الحريره. هيا كي درت الحريره قلت نشاركها مع خواتاتي. شوف هنايا هذه البصله الخضراء، داك الورق الطويل تاع البصله ما ضيعتهش، وهذه هنايا البصله الحمراء. شوفوا قلعت هذيك نص الفوقاني تاع البصله الحمراء، قلعتها ودرت بها الحريره. وهذاك القلب الدخلاني، ها هو القلب هذا الدخلاني نخليه وندير به سلاطه، مع خاطرش القلب الدخلاني يجي شوية حلو على الفوقاني وما نضيعش. هيا ودرت شوية طوماطيش تاع القوطي، ودرت شوية، درت مغرف، ثلاث مغارف زيت. يعني غادي نقلي البصله تطلق الحلاوة، نبغي نقلي باش تولي حلوة، تطلق هذيك العصره ديالها. كي نقليها ان شاء الله نوريكم واش نعاود راني غادي نزيد مع الحال. خليت الطوماطيش هذيك تاع القوطي l'acidité مشات لها وطلقت الحلاوة تاع البصله. هي انا غادي ندير غير شوية طوماطيش الحبة، خاطرش راها غالية. غير حبيبات، غير بالك ثلاثة ولا درتهم. ها هما طوماطيش. شوف ها خواتاتي، شوفوا درت كبده قزبر وشوفوا كرافس، هكا واحد العروش تاع الكرافس ورطل زروديه والبصله درت رطل، وتكون عندكم الطوماطيش ديروا. ودرت الكابويه، انا الكابويه نديرها لولادي في الحريره باش ياكلوها، ودرت الكابويه. ها شوف زروديه، الكابويه، كرافس. دروك نخليه يقلاو مع الطوماطيش ياك، هي ونخليهم يتقلاو. هي كي يتقلاو نمشي دوك نجيب العطور، ندير لكم ندير العطور. ها هو العطور، درت الفلفل الاحمر والعود تاع القرفه، سكين جبير والفلفله كحلة والملح. ها شوفوا ها شوفوا خواتاتي، عاود درت غرفيه شوية عدس، ها هي مليح العدس، وشوية عدس احمر مليح اللي عندها وليداتها ياك ما ياكلوش هكا كلشي. ها شوف دوك انا نقصتها ونخليها تقلى مع الطوماطيش والعطور باش تطلق هذيك. نبغي القلي شحال هما بنادم يقلي، كي تقلي الماكلة تجي بنينه على خاطرها. شوفوا خواتاتي ها هي تقلات. هي دوك راني غادي ندير جيريكامه تاع 5 يوطو في كوطه كبيرة تاع العيال. ها شوف يا خواتاتي كي كوطه عمرت، ها كي كوطه الكبيرة. ها نزيد زوج ماجيكو. ها شوف ها ماجيكو، ها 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 هي، ونديرها طيب، نقص لها ونخليها طيب على خاطرها. شحال ما الماكلة طابت على خاطرها مليحة، تجي زينة وبنينه. ونجي غادي نوجدها نوريكم الحريره. ها هي طحنتها والعدس خليتها شوية حب ما طحنتهش. هي ودرت الفرينة خميره، درت عينك ميزانك. هي ودرتها كان المرقه باردة كي طحنت. واش درت الخميره، شوف درت الخميره درتها باردة. شوف ها هي طحنتها، هي كي طحنتها في الرحى تاع اليد. هي وشلت هذيك الرحى تاع اليد، شلتها بالماء بارد. هي ودرت الخميره، كنت مخمرتها مع الماء مرونتها وخامره حامضه. هي ودرتها بارد، كانت الحريره باردة خاطر كي تكون حامية الروا الخميره تتكور تولي عجين. ها شوفوا باردة، ها شوف ها. والعدس خليت شوية حب ما طحنتهش كاع. ها شوفوا كي طحنتها. هي دوك ان شاء الله كي تغلى نوريكم عاود واش انا غادي نكمل معاها. ها هي تطبخ تغلى، بدات تغلى. انا هي كي بدات تغلى انا غادي نزيد لها واحد ما قالي واحد ماجيكو. ها هو ها شوفوا درت لها واحد ماجيكو. هذه تشيشه تاع المرمز، شوفوا قليتها. شوفوا التشيشه كي تبغيو ديروها في الحريره قليوها، ما تبقاش الحريره مجمده، تجي شابه وتجي محلولة. ها حمص، هذا كان مسلوق. ها شوف هذا حمص. كنت سالقاتها. شوفوا انا غادي نزيدها ونغلي، وفي التالي نزيد لها كي تقرب نطفيها نزيد لها شوية كروية. ها شوف ها شوف ها هو شوية قزبر مطحون، ها هذا طحنته، دقيته بالعود تاع اللوح، يا وهني ماشية نزيده. ها التالي 6 يا خواتاتي. ها هي وجدت، شوفوا تاتي ها هي، شوفوا الحريره ها هي وجدت، شوفوا الحمص ها هو التالي وزدته هي، وفيها البنه نتاع المرمز. شوفوا التشيشه، سمعوني التشيشه ان شاء الله كي تقليوها ما تفوتولهاش القليان، غير ذهبية باش ما تعجل لكمش وتبات وتقعد حتى 3 ايام وما تجمدش، تقعد تشيشه محلولة. ومرحبا بكم في القناة نتاعي، وربي يحفظكم كاع ان شاء الله اللي شاركتوا معايا وعطيتوني abonner، وربي يوفقكم حتى نتوما، ربي يفتح عليكم وديروا حتى نتوما قناة ليكم اللي عندها شي موهبة ان شاء الله حتى هي تنتكل على الله ودير النية وربي يرزقها. والله لا فرحت كي جبرت اللي شاركوني. الزوج نتاعي قال لي حتى تموتي عادة وجيبوك les commentaires كيما عبد الرحمن الحراشي الله يرحمه. قلت له ان شاء الله معايا ربي درك يجيب وانا حيه ونشوف ان شاء الله ربي يجيب اللي يتابعوني اصحاب النية كيفي ان شاء الله، موالين النية وديروا النية والله لا تجيكم مزينها وتاكلوا وتوكلوا ودعيوا الله، قولوا يا ربي اللي شافك يقنع واللي كلا منك يشبع. هذه هاد الغرفيه.